الزول في اللاون هنكمل يعني نستخدم لابليكاسيون أثدرتيو الساقي غادي نهضر اف لأين يعني لي فواي من غاديش غنكسيديها لي فواي دي لونغلي فواي سيتوانيان ليست دي فواي ذاكيا ثنيه لا ليست دي فواي ذاكيا نسعى لي ديفيرون تري بوسيبل نيو تنيت ديجا ثورا باغ اكزومبل نبغى نرنو ان فواي اثاه ذاكي لا اجوتي لا ذاكي نزمر ذاكي ديريكتومون نخدم اجوتي مي يا با ميو ما دروحض ارضخيا قال لا ليست دي فواي باش هكا غترنوض ان فواي نبغى نرنو ان فواي غنكليكي فلاس ذي الفواي يهمت زكويرمت افيك باغ اكزومبل ان اف كي وهنا سي ان بريفيكس ابرا تخدم من النو كوخامنيا باغ اكزومبل محمودي باغ اكزومبل le prénom généralement du responsable qui est par exemple Smith Samir voilà Samir هذا ذاكي غادي est-ce qu'il est actif est-ce qu'il est disponible واقي ماذي تدرت غتنخدم كان عندي كوشي تاع سبيسيال كيا مي سيل ني با تدرت غتنكوشي ذاكي لي ميل سيتا فوايي راديي ها ماشي راديي فوالا هكاكي بار ديفو كاع يغدي تروح بار اكزومبل هذا هي قنشوت فلاس محمودي سامي هذا مراثي دار نوع ذاكي كنروح هذا ياخذ يدي في كوكسار غادي نروح دي سيليكسيوني هذا ثورة محمود دي سامي راكي هذا نزمر بار اكزومبل نموديفي باش نموديفي نسى نخدم دبل كليك فلاس هذا هي في شيثيت نا نخدم موديفي كيف يو ديك ست ارجو هذا باغ محمود دي سامي كوسير نو ذاكي كانك تويم هذا صحيت هذا الفوايي موديفي افيك سوكسي فوالا يقدر اكتواليزي النحر محمود دي هذا محمود دي هذا سمير هذا نداقي محمود دي سمير ثورة ما بغي باغ اكزومبل محمود دي سمير قد سوبريمي عندنا هاد نروح هذاكيا نرجع سيليكسيوني سوبريمي اسك هذاك قال فوليفو فريمون سوبريمي سو فوايي كوسي نغوي غادي يروح مي لا يوثي حاجه وكاع شي مرة يروح باسكو سي ان فوايي بور لانستون يساعد لي سيتويان داخل سورتو يعني صعيب ندير نستخدم بور لانستون عندها النظام باسكو ثلاثي نكري مي يو كان الا سي ان فوايي نستخدم ديجا توحد تسوبريمي تزميضات تسوبريمي يوكا سخماوي اوكي هذا باين ترى محمود ديال اكزيستير يروح هذا هو يشي ثورة ثورة يوكا ديسيير تسوبريمير ان فوايي يستخدمها ديجا باغ اكزومبل يوكا داكسيتير الفوايي هكا هذا مينيموم يساعد ديجا ان مومبر ان سيتويان سداخل بون الفات ديجا يسعى واقي كان ونزمير انا غنسوبريمي بون هذا واعر ما يخمم لا ريونيون دا مالانا كذا كذا سيرمون ونزمير انا كنت نسوبريمي يوكا ظهر حاط خما سوبريمي مقدر شرا يضرو vous ne pouvez pas le supprimer utiliser ailleurs parce qu'il est utilisé ailleurs vérifiez vos données voilà mais il a utilisé عند النظام نزمات نموديفي نزمات نخدم بوكو شوز في اللاس مي ونزبير انا نسوبريمي دانا واجي بيان سور اكتواليزين يعني نكون اكتواليزاسيون يوكا تخما ذاكي امبريمي ذاكي نزمر ذانا غاد نامبريمي اين غي فوالا دي لا ليستينا اين غهوان باغ اكزومبل مثاكي سي لا ليست دي فوايات تاع ذاكي بيان سور نزمر نسيليكسيوني كان كاكيا نخدم امبريمي هادي فيك حاشاويكا دي لا ليستاكي اني با اكزوستيف نعم ماشي هاش نشتاقي نزمان لانو في سيراكاين غير هوان سولون اين تفغان خنوي ذي عندك لا يوثي حاجه من نبغى ثورة باغ اكزومبل نبغى نرنو
اتصل لي فوايا داخل، لأنه اتصل لي فوايا في تيكلت، وليو دات نتسيزا يونيون نروح على امبورطاسيون، ذاك داك لان لي فوايا امبورتي لي فوايا، نروح على الموديل تفيشي كاع، سيدي لي يقوى قطع عمرا هذا ريسبكتير كان كان عمرا الفيشي كاع عمرا اون فوا عمرا في مرة الدماغ فوالا الفوايي لا ديسكريبسيون ديسپونيبل نخاطر اسكي لي اكتيف نا il n'est pas actif. ابري اون فوا عمرا باش ابرا راه خدمة نروح غير ذاكيا بيان سور نروح غير ذاكيا نروح عاد تشارجي عندك نيلا اون فوا شارجيتي ذاك نروح حتى كل دونيني غير ذاكيا اسخما امبورتي لو فوايي يلقى ذاك ايو ياش ديجا شوي ادغينا ديك شمنا كون داخل لابليكا هذيك شمنا داخل لابليكاسيون فوالا ديالنا ذاكي كنت واغا ليست فوايي ياكي كنت سيا غتكريا يوان اكسان لما من نون فوايي هكاكي شو هاد كرياتور يون فوايي تاع اجوتي هذا سميغ هكاك تسمى سميغ ايبا لي نون فوايي كي اكزيستين ديجا هاف كوس خما اونريجيستري كاين خاطي الفوايي اكزيست ديجا وزمير غير هاثي تكريا هكاك باش هاثي تكريا هكذا شي يعقل يقدر تسم خلفة باغ اكزومبل كاين سميغو فلا باغ اكزومبل الكاكي زمرا تكريا وكان سوسي ناث لا يوثي حاجة نظن ديالنا لو نون دو فوايي ياكي ويا قارا هذ يمين حتى النون للسيتوانيان باغ اكزومبل هذا ايت على واحد من داكي ولا كنت غير هذا صافي كنت تكريير هذا غاس اسكسا افاكي هذا ايت علي واحد مي كوم il y a un citoyen x نو ياكي نورمالمون ذاكي اكي نزمر دارا اطرنو ايت علي واحد يقصا في دير نون دو فوايي ويقرا ديجا قال لي فوايي ويقرا ذي يقال لي سيتويان سي امبورطون فوالا ثورة كنقدر درت كاع الكابراتيكا كاع ونيني ثان ميرسي.